حبوبتي في هذا الفيديو راح نتذكروا بعض اللقطات من la vidéo اللي فاتت. معكم كنزه Positive Direction. بالنسبة للاخوات اللي عجبتهم la vidéo ما تنساوش تبارطاجوا القناة مع حباباتكم وتحطوا like ولا dislike وتكومونتيو. هنايا حبوباتي وصلنا للبلديه تاعهم وين يعقدوا. خلاص وصلنا، راح نتذكروا بعض اللقطات من الفيديو اللي فاتت و بقاو معانا. البنات نتمنى ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم ال look. voilà لبست هكا البنات، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم ال look. راح نحضروا مع بعضنا عقد قران تاع خو الزوج تاعي والمدام تاعو. ان شاء الله ربي تكون عجبكم la vidéo وبقاو معنا البنات. اخواتي، وهنايا اخ العروس هو اللي يقوم بربط هذاك الحزام. قولوا باش تلم الشمل تاع دارها في الربطه السابعة، يزير لها هذاك الحزام مليح، قولوا باش تلم دارها. والعلم لله، هما عاداتهم هكا، ما حاولتش نفهم عليهم. انا الزوج تاعي قال لي هكا. المهم راكم تشوفوا في عجوزتي راهي طايره بالرقيص، والناس ما شاء الله فرحوا. البنات عادات الاتراك وعاداتنا صح يتشابهوا شوية، mais ماشي كيف كيف. لا داعي للتعليقات السلبية فضلا وليس امرا، s'il vous plaît. والله عروستنا راهي جديدة وماشي مليح نقنطوا عروسه جديدة، راكم عارفين. تشوف هاد التعليقات السلبية كلها واش حلمها تلبس في عرسها، كلها وعاداتهم. حنايا كجزائريين وعرايسنا يلبسوا هاد اللبسه، et ben لا داعي للتعليقات السلبية. هنايا شامبيرو الصحبة راهم ديزانفيكتو في يديهم باش يدخلوا للقاعه. شفتوا البنات ما راهمش يديروا العراس، راهم غير يعقدوا ويروحوا يتصوروا. la plupart تاعهم ما راهمش يديروا العراس، كيما شفتوا كاع راهم بلا ماسك، ما كاش لي ماش داير ماسك. انا راني كنلعب غير باش نحضر. الشمس بزاف، دخلونا هاد القاعة باش نقعدوا فيها parce que الغاشي ما شاء الله، يعني العرسان عندهم ما شاء الله، الله يبارك لهم والعقوبة ليكم ان شاء الله. البنات بقاو معنا ما تراطوش هاد la vidéo parce que راح تشوفوا عادات الاتراك وكيفاش يديروا. بقاو معنا البنات. Değerli konuklarımız, sosyal mesafe yazan koltuklara oturulmaması önemli rica olunur. Ya en son gördüğünüz bu kadar. بالنسبة لهذيك الصورة البنات، هذاك مصطفى كمال أتاتورك. Sizler de hoş geldiniz diyorum. Evet, nasılsınız? Heyecanınız yüksek değil mi? Peki efendim, takalım maskeyi bekliyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız efendim. Buyurun. Mikrofonu. هنا البنات المأمون يطلب من العروس أنها تقدم الاسم تاعها والاسم تاع الأب تاعها والاسم تاع الأم تاعها، ونفس الشيء بالنسبة للعريس. هنا العريس تفلسف كي بغى يعطي اسم أمه، ونضطر بالضحك، يعني ضحكنا من كل قلبنا والله. كان عندها واحد الهيجان كما يقولوا هما، كان stressé. مهم هذا المأمون vraiment إنسان ما شاء الله، يضحك تنايزي لواحد الدرجة. المهم البنات بقاو معانا. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz müracaatınız incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görülmüştür. Evlenme isteğinizi bir kez de benim, resmi şahitlerimizin ve çok değerli konuklarımızın huzurunda sözlü olarak tekrarlamanızı istiyorum. هنا البنات مأمون النكاح يطلب من العروس باسمها وباللقب تاعها est-ce que تقبل الزوج هذا الزوج لها في السراء وفي الضراء، وهي تعطي الرأي تاعها أمام الملأ est-ce que صح راهي قابلة ولا لا. El ele tutuşarak, tutuşalım mı? Ve birbirinizin gözlerine bakarak, bu çok önemli bence. Eşiniz olarak, hayat arkadaşınız olarak kabul ediyor musunuz? Ama imza attırmadık, erken bastı. Ya kaçarsa ne olacak? Ama kaçırtmayız, yakalarız onu, bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. Tüm kalbimle evet. Daha sormadım. Heyecan şu an damadı tavan yaptı büyük ihtimalle. Sakin. Bir sıkıntı yok. Fotoğrafı çıkartacağız. Sayın Gürol Demir, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzun ve isteğiyle bir ömür boyu aşkla, sevgiyle, biraz daha konuşursan kalpten. Sayın Gürol Demir Bey, Serra Can Hanımefendi'yi eşin olarak, hayat arkadaşın olarak kabul ediyor musun? Bir yere gidiyorum şu an. Dikkat. Kalbimde evet. Ama niye en güzellerine gidiyorum? Çünkü ben onları zaten tanıyorum. Çok güzel bir sohbetimiz olmuştu değil mi? O yüzden sıkıştırıyorum damat bey. Sayın şahitlerimiz, bu güzel çiftimizin aşkına, sevgisine ve evliliklerine sizler şahit misiniz? Değerli konuklarım sizler şahit misiniz? Evet. Ama çocuğun ayağını kaç defa bastığını ben bilmiyorum. Çiğnedik değil mi şu anda ayağını? Aslında çok çalıştım da hangi ceket geldi ama. Basmadıysan uzatsana yani hemen. Bilemiyorum gelinliğimin uçlarını. Ha, anladım. Peki efendim, bu güzel şahitliklerden sonra mutluluğa giden imzalarımızı alabiliriz. Buyurun efendim. Sevgili çiftim, mutlu bir birliktelik için çıktığınız bu yolda en güzel imzalarınızı attınız. Ve bu imzaların karşılığı olarak da aile birliğiniz kurulmuştur. Ben de medeni kanun gereği Beşiktaş Belediye Başkanım Sayın Rıza Akpolat'ın da şahsıma vermiş olduğu yetkiyle şu an itibariyle sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Damat Beyciğim, şimdi sorabilirsiniz artık. Eşinizi tebrik edebilirsiniz. Buyurun efendim. في هذه اللقطة البنات نتمناها لكم ان شاء الله يا ربي يطيحكم في سعد مسقم، في راجل يعرف قيمتكم ان شاء الله، وعقبة كاع الوليات اللي ما زالوا واللي امنيتها انها تتزوج تطيح في انسان صالح. Sevgiyle kalın, نتمناها لكم يا muhabbetle kalın, ربي يا aşk ربي. ile kalın deyip defteri ailenin reisine hanımefendiye takdim ediyorum ve mutluluklar diliyorum. Bu çapraz bir, çapraz soru yapacak bir şey yok. وفي هذه اللحظة حبوباتي مأمون النكاح طلب من العروس أنها تعيد الاسم تاعها، والعروس ما غلطتش، يعني عطات الاسم تاعها والاسم تاع العائلة تاع الزوج تاعها، والحمد لله. Çıkışlar bu tarafta. Çıkışlar diğer tarafta. Diğer tarafta çıkışlar. وهنا البنات هادو هما عادات الاتراك في الاعراس تاعهم، يمدوا هاد الخاطره اللي هما يقولها الهاتره، هاد الشكل على شكل souvenir يمدوه للضيوف تاعهم. هذا الشكل يتعلق في الثلاجه، تلصقيه في الثلاجه، كلها والشكل اللي يديروه، كلها والثمن اللي يساعدوه. وهنا البنات من عادة الأتراك أنهم يمدوا الحلوى اللي هي الشكر، من راهي الكورونا ما راهمش يديروا هذه ومانعينها عليهم نهائيا. المهم دركا العريس والعروس رايحين يقوموا بالتصوير مع العائلة تاعهم والضيوف تاعهم، ويعلقوا لهم دراهم ويعطوهم الذهب وهذوك الحوايج العادة الأتراك. المهم البنات اللي عجبكم la vidéo ما تنساش تحطوا like و dislike وتبارطاجوا القناة مع أحباباتكم. نتمنى لكم السعد والراحة والاستراحة. كانت معكم كنزة Positive Direction، وإلى اللقاء.